السلام عليكم، أزول فلاون. 13 يوم من بعد كي طردوني بالجزائر، راكم تشوفوا بلي وصلت هنايا في الجزائر العاصمة. Voilà، رانا في ال restaurant مطعم Le Patio، رانا امام المحكمة العليا الجزائرية. بصح نقول لكم باللي السي سلال ويحيى ما فهمت والو معاهم. وصلت 10، واش داروا لي؟ كانوا يستناو فيا ما شاء الله la sécurité algérienne. La PAF ما فتهاش، بصح بكل احترام، avec beaucoup beaucoup de respect. من بعد قعدت في واحد البيرو واحد الساعة، ساعة ونص. من بعد قلت لهم لازم نروح، لازم نقبض طاكسي باه نروح المحكمة العليا. قالوا لي معليش، طلعوا معايا. Donc deux personnes en civil, toujours avec beaucoup de respect, la sécurité algérienne، يعطيهم الصحة. وقلت لهم وراهي الشكوى تاع سي سلال وسي يحيى اللي اتهموني؟ قالوا لي باللي هذه الهضرة اللي كي طردوني من البلاد ماشي صح. وراهي؟ اين هي الشكوى تاع سي سلال وسي يحيى؟ راني هنايا في بلادي في الجزائر العاصمه. وبقات سي مصطفى، شحال بقات بها المحكمة العليا؟ شحال راهي؟ Alors بقات لنا ساعة و20 دقيقة إن شاء الله. ساعة 20 إن شاء الله. هذا مع سي مصطفى مكلف الإعلام تاع الحزب حركات الشباب والتغيير، وسي محمد ولد الدوار عين مرال. Voilà، اللي بغى ياكل بيتزا مرحبا بها. Voilà، restaurant شباب اليوم. Voilà، رانا هنا، واللي عنده حاجة يهضرها يقولها عيناني. Donc tous ceux qui ont quelque chose à dire, donc à le dire. Je suis là, je ne me cache pas, je ne fuis pas. كما قلت لكم، حتى واحد ما يمنعنيش ما ندخل في بلادي. Personne ne m'interdira de rentrer dans mon pays. وانا كاين غادي معرض في البلاد، ماشي تاع برا تاع لندن ولا تاع امريكان ولا مش عارف مين، في الجزائر في الوسط، 48 ولايه. وواحد سراق تقول له باللي سراق في باريس، ونقول له السراق هنايا في الجزائر، واللي راهم يخبوا دراهم تاع الدولة الجزائريه، تاع الشعب الجزائري، وراهم يشروا بهم les appartements في الشانزيليزي وفي سان ميشيل. قولها لهم في عينيهم هنايا. يعطيك الصحة خويا، بارك الله فيك. Un petit mot جزائري، un petit mot. ذاك يجي، ذاك يجي. شوفوا الطعام ما شاء الله، شوفوا طعام مع الزواج، مع الجواز. Voilà، y a des restaurants ما شاء الله ملاح. Voilà، اللي سرق الدراهم قولها له في عينيه هنايا في العاصمه. ولو كان هذو ولاد فاميلا يرجعوا الدراهم يعطوه للشعب الجزائري. على بالكم باللي دراهم اللي خذهم شكيب خليل، 126 مليار في باريس، راهم bloqués في المحكمة الفرنسيه. هذيك الدار اللي وريتها لكم rue Goujon حد la tour Eiffel، وحتى الان، حتى الان الحكومة الجزائرية ما طلبتش بالعدالة الفرنسية بلي يرجعوا لهم هذو 126 مليار سنتيم. لماذا؟ قولوا لي على هذا السكات هذا. لازم الحكومة الجزائرية تطلب بالمحكمه وبالعداله الجزائرية هذو 126 مليار اللي فرنسا سيزاتهم le 6 فيفري 2014. اروح ولد عمي، اروح. Voilà، سمحوا لي، ولد عمي جا، جا من الدوار. اهلا، واش راك ولد عمو؟ خير، لاباس؟ واش تقول؟ راك قدام الشعب الجزائري، قول كلمه، قول كلمه. يحشم، شحال يحشموا بهذا البلاد. Voilà، رانا هنا ورانا نستناو الجلسة تاع الزوج قدام المحكمة العليا هنايا في البيار في الجزائر العاصمه. راكم تشوفوا ولا لا؟ رشيد نكاز ما يخافش. كي المحكمة العليا عطات له convocation باه يجي اليوم 21 ديسمبر الساعة 2 تاع العشية، راني هنا، ما نهربش في فرنسا ولا في الانجليز ولا في الامريكان ولا وين، راني هنا ونحترم العدالة الجزائرية، نحترم الأمن الجزائري، نحترم الجيش الجزائري، نحترم الدبلوماسية الجزائرية، وما نخلي حتى واحد يطردني من البلاد، وما نخلي حتى واحد يقول أي حاجة خاطئة بالنسبة السياسة اللي رانا نديروها، سياسة سلمية، السياسة اللي راهي باغية التغيير السلمي في الجزائر. Oui سي سامي، oui، كانوا يقرعوا لي في المطار trois policiers، بصح ما شاء الله avec beaucoup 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 de respect، والحمد لله. وخلوا السي مصطفى يقول لنا كلمة par rapport à ce qui s'est passé، par rapport كي طردوني le 8 ديسمبر. واش رايك بالنسبة اليوم، الفرق بين اليوم و le 8 ديسمبر؟ شوفوا بالك ربما استدركوا الخطا تاعهم ولا بالك راهم يجربوا. شوفوا قال لك روح هكذا نطردوه، من بعد نعاودو نخلوه يدخل. بالك ثاني دوكا يديروا، يقول لك انت واش تخرج، يعني يزيدوا ينعوك passeport، يقول لك معليش. يقول لك دوكا انت واش تخرج، ما يفات ما خليناش تدخل، دوكا ما خلوكش تخرج وهي رايحه، وحنا رانا هنايا on est là toujours. يعطيك الصحة. هيا السلام. شوفوا، اللي يبغي يقلع لي الجواز الجزائري ما عندي حتى مشكل. هذه مع الوالدة هنايا في دواري في شلف، والحمد لله j'ai aucun problème. راني قدام الشيباني الله يرحمه، توفى 2011، ربي يرحمه. واليوم ان شاء الله الزوج نديروا une minute de silence pour honorer la mémoire de سي محمد تاملت، الله يرحمه مسكين، ورانا معاه، رانا مع عائلته، وكاش ما خاصته عائلته، رانا هنا، y a aucun problème. ومن بعد الجلسة تاع المحكمة العليا نهضر معكم شويه. هيا بارك الله فيكم وشكرا.